عائلا وقف عائلة، غاسق وقف غاسق، ناصر وقف ناصر، والد وقف والد، أعوذ وقف أعوذ، أكيد وقف أكيد، يخاف وقف يخاف، يداه وقف يداه، يقال وقف يقال، ترابا وقف ترابا، حسابا وقف حسابا، سباتا وقف سباتا، سراجا وقف سراجا، سلام وقف سلام، شدادا وقف شدادا، شرابا وقف شرابا، صوابا وقف صوابا، طعام وقف طعام، عذاب وقف عذاب، عطاء وقف عطاء، غثاء وقف غثاء، كتابا وقف كتابا، كراما وقف كراما، لباسا وقف لباسا، لسانا وقف لسانا، مآبا وقف مآبا، متاعا وقف متاعا، مطاع وقف مطاع، معاشا وقف معاشا، مفازا وقف مفازا، مهادا وقف مهادا، نباتا وقف نباتا، وفاقا وقف وفاقا، صبورا وقف صبورا، رسول وقف رسول،